هنا في فيديو النهارده نكمل قصه باتمان ذا امبوستر. هنا بنرجع شويه لاصل باتمان. طبعا اصل باتمان معروف تقريبا عند كل الناس. توماس ومارسا وين بيتقتلوا قدام بروس، وبعد كده الاحداث بتختلف حسب القصه اللي بنتكلم عنها. ولكن المثير للاهتمام هنا اننا بنشوف ليزلي اللي كانت المعالجه النفسيه الاولى لبروس وين، وهي بتراجع ملاحظات الحاله بتاعته من وقت ما كانت بتعالجه. ومن الحاجات اللي بنعرفها ان بعد وفاه والديه بروس وين وهو في المدرسه الداخليه بدا يدخل في خناقات ومشاكل كتير. وده منطقي جدا لان الاطفال عاده لما بيكون عندهم مشاعر ومشاكل من جواهم بيعبروا عنها بشكل خارجي. يعني لو الطفل غضبان ممكن يعبر عن غضبه بالعنف او انه يدخل في خناقات ومشاكل مع اللي حواليه. المثير هنا بقى لنزلي لما سالته انت دخلت في خناقه معاهم ليه، بروس وين بيرد وبيقول علشان هم فاكرين ان هم احسن من كل الناس. هو شايف ان كل الاطفال اللي موجودين في المدرسه دي، مدرسه النخبه دي، شايفين نفسهم احسن من غيرهم. ومن وجهة نظر ليزلي بروس وين من البداية كان بيعاني من مجموعة كبيرة جدا من المشاكل، زي الانعزال الاجتماعي واضطراب التحدي المعارض واضطراب كمان ما بعد الصدمة وعدم القدرة على التعاطف والقلق الحاد وكمان الوسواس القهري. يعني باختصار الواد كان بيعاني من مشاكل نفسيه كتير جدا، والحاجه المثيره للاهتمام هنا هي موضوع اضطراب التحدي المعارض، لان بروس وين كان شايف ان الناس دي شايفين نفسهم احسن من غيرهم. وليزلي ردت عليه وقالت ليه بشكل او باخر ممكن يكون كلامك صح يا بروس، بس احنا هنا بقى لازم نخليك تعيش زي باقي الناس. يعني هدفهم كان ان هم يرجعوه للحاله الطبيعيه ويخلوه يبقى زي اي شخص تاني في المجتمع. لان لو المشاكل دي اتثابت من غير اي علاج ممكن مع الوقت يطور عنده الاضطراب الشخصيه المعاديه للمجتمع، وده يخليه يبقى مختلف عن باقي الناس، وده طبعا المجتمع مش بيتقبله بسهوله. وعشان يضمنوا انه يفضل شخص طبيعي زي باقي الناس ليزلي شايفه انه لازم يتم علاج حالته. لكن المشكله ان الفريد كان خلاص وصل لاخره. الفريد هنا كان بيبص الموضوع من زاويه انه مش عارف يعمل ايه تاني ومش قادر يتعامل مع بروس اكتر من كده. الولد بدا يكسر حاجات في البيت ويفقد السيطره على نفسه تماما. والحاجه المثيره جدا هنا ان بروس وين في القصه دي بيتعامل مع وفاه والديه بالطريقه اللي فعلا ممكن تتوقعها من طفل في موقف زي ده. يعني بصراحه اي طفل ممكن يتاثر بالطريقه دي لو فقد والديه في لحظه واحده قدامه وشاف بعينيه جريمه بشعه وعنيفه بالشكل ده. الحدث ده ممكن يدمر اي شخص نفسيا، فما بالك بقى بطفل صغير. طبيعي جدا انه يبدا يعبر عن كل اللي جواه عن طريق الغضب والعنف والانفجارات النفسيه، لدرجه ان العاملين في المكان بقوا مرعوبين منه تماما. وفي الاخر الفريد وصل لمرحله انه بقى بيسال بقى يا جماعه مفيش اي ادويه ندي بيها الواد ده خلاص على كده عشان خاطر ننهي الموضوع ده ولا ايه الدنيا. ودي واحده بقى من الحاجات اللي بتخليني افكر في الفتره بتاعت التسعينات، لان انا من جيل بدايه التسعينات. ولو انتوا بقى مش عارفين في التسعينات كانت تقريبا عصر الادويه. يعني اي مشكله عند اي طفل كان ممكن تتحل بالادويه، وده في الغالب كان لان الاهل ببساطه ما كانوش عارفين يتعاملوا مع المشكله ازاي، فكانوا بيلجأوا للحل الاسهل. وده بشكل عام شيء موجود عند البشر، احنا دايما بنحب نوصل لاكبر نتيجه ممكنه باقل مجهود، وعشان كده في التسعينات كان الحل ببساطه انك تدي الناس ادويه وخلاص على كده. لكن في النهايه اللي حصل هنا ان ليزلي رفضت ان هي تدي بروس وين ادويه لمجرد ان الفريد مش قادر يتعامل معاه. هي رفضت ان هي تعتبر الموضوع مجرد مشكله سهله تتحل بالدواء، او ان الفريد مش قادر يقوم بدوره وعاوز يختصر الطريق. والنتيجة في الآخر إن بروس وين اتبعت لمدرسة عسكرية في روسيا، وبعدها ألفريد قرر إنه يستقيل. هو ببساطة ساب كل حاجة ومشي في نفس اللحظة، وعشان كده ليزلي هنا فضلت شايلة الموضوع ده جواها كأنه فشل شخصي بالنسبة ليها. هي كانت شايفة إن ده كان خطأ منها، وإنها فشلت في إنها تنقذ بروس وين أو ترجعه بعيد عن الحافة اللي كان واقف عليها، واللي في النهاية هو اللي حطه على الطريق اللي هو ماشي فيه دلوقتي. والحاجة المضحكة والمثيرة للاهتمام هنا إن لو اضطراب الشخصية المعادية للمجتمع اللي عند بروس وين هو اللي خلاه في النهاية يتحول لباتمان، واللي بدوره عمل تغيير كبير جدا بل وحسن مدينة جوثام بشكل محدش عنده الاضطراب ده كان قادر يعمله، هل معنى كده ان ده شيء سيء؟ وده بقى السؤال المثير فعلا. هل الحاجه تعتبر سيئه لو النتيجه النهائيه بتاعتها كانت كويسه؟ يعني بمعنى تاني هل الغايه تبرر الوسيله؟ وفي نواحي كتير الاجابه بتكون لان دي طبيعتنا كبشر، فاحنا مش فارق معانا ايه مثلا اللي حصل للبقره طول ما احنا بناكل من اللحم بتاعها ولقينا الطعم بتاعه حلو. اكيد هنقول اننا مهتمين واننا بنحس، لكن افعالنا في الحياه بتثبت العكس تماما. وعشان كده الموضوع هنا مثير جدا من الناحيه الفلسفيه. لكن طبعا لما نزلت تتكلم مع بروس وين بتلاقيه كالعاده متبهدل ومليان جروح وخدوش في وشه وجسمه. ومن الحاجات اللي بنعرفها هنا ان شركه ويسكر تعتبر واحده من اكبر الممولين والداعمين ماليا لمدينه جوثام، وبروس وين اكتشف ان عندهم عيون ودان في كل حته حرفيا، وعشان كده الوصول لنظام المراقبه بتاعتهم كان حاجه اساسيه جدا بالنسبه ليه. المشكله بقى ان اول ما دخل كان لازم يتعامل مع الحراس، وافتكروا نسخه باتمان دي ما عندهاش نفس مستوى التخفي والدهاء اللي احنا متعودين نشوفه اصلا في قصص دي سي. لا هنا الموضوع واقعي اكتر بكتير. الراجل ببساطه دخل من الباب الرئيسي وبدا يضرب في اي حد قدامه، يعني حرفيا دخل وفضل يضرب في الناس وخلاص. المشكله ان رغم انه قدر يوصل لنظام المراقبه بتاعهم الا انه في النهايه ما قدرش يوقع واحد من الحراس بشكل نهائي. والراجل ده قدر يوصل لزرار الانذار، واللي طبعا عمل حاجه واحده بس، انه استدعى الحارس الضخم جدا اللي ظهر بعد كده وبدات خناقه بينهم.
باتمان هنا اتغلب عليه تماما، وفي النهايه باتمان اتبهدل، ضرب بشكل لا يصدق. لكن المثير للاهتمام هنا بقى كمان اننا في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن اسم ويسكر، واتكلمنا عن ان ويسكر في عالم دي سي الاساسي هو الشخص اللي في النهايه بيبقى شخصيه فينترلوكويست. والحاجه الحلوه هنا بقى ان ارنولد ويسكر فعلا هو الابن اللي كان بيتكلم مع نفسه وبيتمتم كده لنفسه طول الوقت، وده نوعا ما بيلمح الى انه في المستقبل ممكن يتحول فعلا للشخصيه اللي نعرفها باسم فينترلوكويست. طبعا احنا مش واخدين تاكيد قاطع على ده، لكن الراجل حرفيا ماسك دميه بتاعت محرك عرائس، وبحسب فهم للشخصيه من خلال معرفتي بالقصص دي، فارنولد ويسكر في الاساس شخص بيعاني من اضطراب تعدد الشخصيات. ونتيجه لكل ده واحده من الشخصيات او الجوانب الموجوده جواه بتظهر في شكل دميه فينترلوكويست. الدميه دي بتمثل نوعا ما رغباته الاساسيه في العنف والتدمير وكل الحاجات دي. يعني كل الحاجات اللي هو نفسه يكونها او يعملها بتظهر من خلال الطريقه اللي الدميه بتتكلم بيها. فممكن نقول ان الموضوع مش بالضروره اضطراب تعدد شخصيات بالمعنى التقليدي للكلمه، لكن اعتقد انكم فاهمين قصدي. والحاجه المضحكه هنا بقى ان في اللحظه اللي بروس وين قابل فيها ويسكر كان ممكن بسهوله جدا يتغلب عليه. يعني حرفيا ويسكر ساله سؤال مباشر: انت ممكن تقتل ابويا؟ لكن بروس وين ما ردش، ما قالش اي حاجه، هو في النهايه بس ساب المكان ومشي. ولما ليزلي سالته عن الموقف ده واضح ان بروس وين كان عنده نوع من التعاطف معاه. هو ما قالش ده بشكل مباشر، لكن واضح ان حس بالشفقه عليه بشكل او باخر، لانه كان ممكن بكل بساطه يضربه ويخلص عليه. كان ممكن مثلا يضربه ضرب مبرح حرفيا، او حتى يقول ليه لا او يرد عليه باي شكل، لكنه بدل كل ده اختار انه ببساطه يمشي ويسيب المكان. وعشان كده بنوصل هنا لموقف مثير جدا. بنرجع تاني للحظه اللي بيلا وونج ظهرت فيها على باب قصر وين، وبدات تسال بروس وين عن الموتوسيكلات والحاجات اللي كانت بتحصل. واحنا طبعا اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن حوالي 60 موتوسيكل او اكتر تم التحفظ عليهم. ومن الحاجات اللي بيلا هنا اكتشفتها ان تقريبا كل ارقام التعريف الخاصه بالموتوسيكلات كانت ممسوحه، فما كانش في اي طريقه يعرفوا الموتوسيكلات دي كانت تابعه لمين بالظبط. لكنهم لقوا رقم تسلسلي موجود على واحده من عجلات الموتوسيكلات، والرقم ده كشف ان الموتوسيكل اشترى عن طريق شركه وين. ومفيش اي سبب يخليهم يعتقدوا ان باقي الموتوسيكلات كانت مختلفه عن دي، يعني على الارجح كلهم كانوا مرتبطين بشركه وين. وبالتالي المحققه هنا كانت بتحاول تتبع الخيط ده وتشوف هيقدر يوصلها لفين، ومع انها في الحقيقه ما كانتش شاكه في بروس وين بشكل مباشر، الا انه نوع من الانجذاب او الرومانسيه بدا يتكون بين الاثنين. مش بمعنى ان هم وقعوا في الحب على طول، لا طبعا، لكن بشكل تدريجي بدا يبقى في نوع من الاهتمام المتبادل بينهم. يعني بروس وين كان نوعا ما بيقول لها: بصي لو افتكرت اي حاجه او لو وصلت لاي معلومه جديده هكلمك، تمام، هتواصل معاكي. لكن في حاجه لازم نفهمها هنا، وهي ان ده بروس وين هو بيتلاعب بيها. هو عارف كويس جدا انها عندها معلومات هو محتاجها، لكنه عارف في نفس الوقت انها مش هتديله المعلومات دي بسهوله، لان بروس وين مش شغال معاها في القضيه. ولو انت بقى في الاساس مشتبه فيه فطبيعي جدا ان هي مش هتديك معلومات تساعدك تهرب من الشرطه او تخلي مهمتها اصعب كمان. فبالتالي مفيش طريقه حقيقيه قدامه يقدر بيها يوصل للمعلومات دي، وعشان كده هو بيحسبها من الناحيه دي. احسن طريقه عشان يحصل على المعلومات اللي هو محتاجها هي انه يتلاعب بيها ويستخدمها لمصلحته، ويستدرجها كمان في الكلام علشان يطلع منها المعلومات اللي هو عاوزها. والحاجه المضحكه هنا ان هي تقريبا برضه بتعمل نفس الحاجه معاه لحد ما توصل برضه للمعلومات اللي هي عايزاها. لكن الاتنين في النهايه بيتقابلوا على الغدا، وبعد ما بيتكلم معاه شويه بيقول ليها: بصي في حاجه حصلت، انا كنت طالب من الناس اللي شغالين معايا ان هم يدوروا على اي اختلافات او حاجات مش منطقيه في سجلات الاستيراد بتاعتنا او اي حاجه من النوع ده. وبعدين بيقول لي ان من حوالي 18 شهر كان في حاويه شحن مفقوده ومحدش عرف هي راحت فين، ومحدش قدر يسجل او يتابع كمان المصير بتاعها. والحاويه دي كان المفروض جواها 25 موتوسيكل. ولما هنا بتساله: طب ليه ما بلغتوش الشرطه؟ بيرد عليها وبيقول: يعني دي حاويه واحده بس من اصل 2200 حاويه. احنا مش شايفين ان الموضوع يستاهل كل القلق ده، خصوصا لو كل اللي جواه مجرد موتوسيكلات. يعني بالنسبه ليهم الموضوع مش مهم قوي. وبعدين بيقول لي حاجه من نوع: لو كانت الحاويه دي فعلا مثلا شرائح الكترونيه تقدر تطلق صواريخ نوويه في كل حته في العالم، ساعتها اكيد كنا بلغنا حد. لكن غير كده احنا ما كانش عندنا سبب حقيقي خلينا نبلغ الشرطه. ومن الحاجات المضحكه هنا بقى ان هي بتساله: طب انت اصلا ليه جاي تقول لي كل الكلام ده؟ فبيرد عليها: بصي انا دورت وراكي شويه، فضلت فضولي اعرف انت مين، فبدات ابحث عنك وادور شويه في الخلفيه بتاعتك. انا اعرف ناس تعرف ناس، وقدرت اوصل لشويه معلومات عنك، ولقيت ان في حاجات كتير بينا مشتركه. وهنا بقى بتفهم الموضوع بطريقه مختلفه. هي بتقول لي ان الاتنين عندهم حاجه مشتركه مهمه جدا، ان هما الاتنين شافوا اهلهم بيتقتلوا قدام عينيهم. وده طبعا جزء من القصه بتاعتها، لانها فعلا شافت ابوها وامها وهما بيتقتلوا قدامها. لكن بروس وين بيرد عليها بشكل معناه: لا انا كنت بتكلم عن اننا الاثنين سيبنا الجامعه
وانك قعدت فتره في البرازيل ولا كمان عشت هناك كام سنه. يعني هو هنا بيتلاعب بيها بشكل واضح، لان في الحقيقه هي كانت تقريبا جابت الموضوع في الجول، هي فعلا لمست النقطه اللي بروس وين ممكن يستخدمها علشان خاطر يقربوا كده من بعض. لكن هو بدل ما يقول ليها بشكل مباشر ان عندهم نفس التجربه المؤلمه، اكتفى انه يقول احنا عندنا حاجات كتير مشتركه، وبكده سابها هي اللي تربط النقط ببعض. وبعدين لما تقول ليه ان قصدها ان الاتنين شافوا اهلهم بيتقتلوا قدامهم، هو بيرد لا ده مش اللي كنت بتكلم عنه خالص، وده بيخليها تحس شويه بالذنب لانها فهمت كلامه غلط. وفجأة هي بتحس إنها مدينة ليه بحاجة، وساعتها بروس وين بيدخل بالجزء الثاني من الخطة وبيقول ليها لا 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 عادي ممكن تعزميني على الفطار. وهنا بقى يبدأ سحر بروس وين يظهر، لأن دي طبيعة اضطراب الشخصية المعادية للمجتمع. الأشخاص اللي بيعانوا من الاضطراب ده لو استخدموا صفاته لأقصى درجة ممكن يكونوا جذابين جدا ومؤثرين جدا، لكن في نفس الوقت بيبقوا متلاعبين بشكل رهيب. يعني ممكن يستخدموك علشان يوصلوا لهدف معين، وأول ما يخلصوا منك يتخلصوا منك ببساطة. فالموضوع مش ان بروس وين بيقول ليها بصي تمام ممكن تعوضيني عن ده بانك تديني كل ملفات القضيه بتاعتك، لا هو بيدخل واحده واحده بيقول ليها ممكن تعزميني على الفطار. وبعد كده كل ما الاتنين هنا يقضوا وقت اكتر مع بعض ويتكلموا اكتر بيبدا يحصل بينهم نوع من الانجذاب. لكن في حاجه لازم نفهمها هنا، وان الحب احيانا بيبقى ليه عقل خاص بيه، انت مش دايما تقدر تتحكم فيه، ومش هتقدر تصنفه او تحطه كده في خانه معينه او تعزله في جزء محدد من حياتك. فعشان كده انا مش هقول ان بروس وين فجاه اكتشف ان قلبه كان صغير قوي وكبر فجاه، لكن اللي اقدر اقوله ان مشاعره ناحيه وونج هنا بدات تتحول من مجرد دي اداه اقدر استخدمها عشان اوصل للمعلومات اللي محتاجها الى استنى انا يمكن فعلا بدات احبها، لدرجه ان الاتنين في النهايه هنا قضوا الليله مع بعض. وهنا بقى بيحصل موقف غريب جدا. طبعا بير بتبدا تساله انت جبت الجرح ده منين، والجرح ده حصل لك ازاي، لان الحقيقه ان بروس وين اتجرح او اتضرب بحاجه زي لوح خشب، يعني مقاس كده 4 في 2 او حاجه من النوع ده. وطبعا هو ما ينفعش يقول لي الحقيقه، اصل وانا بجري مثلا في نص الليل وبضرب المجرمين واحد منهم ضربني وجرحني، فلازم طبعا يحور عليها باي قصه تانية، وقعت مثلا وانا بتزحلق او اي حاجه وخلاص. وطبعا هي مش غبيه، هي عارفه ان بيحور عليها في الكلام، لكنها برضه في نفس الوقت عاوزه تصدق ان كلامه حقيقي. هي مش عاوزه تصدق ان الراجل ده ممكن يكون هو بروس وين، وممكن كمان تكون فعلا مصدقاه ومش شاكه فيه. وعشان كده بروس وين في النهايه بيعترف هنا ليزلي ان من الحاجات اللي هو مش فخور بيها قوي انه في الاساس بيتلاعب ببلير، لكن من وجهه نظره المهمه هي كل حاجه، وده كل اللي كان مهم بالنسبه ليه من البدايه، وفي النهايه هي مجرد وسيله توصله لهدف معين. عشان كده واحده من الحاجات اللي بروس وين اكتشفها هي انه من خلال كل اللي حصل، ومن خلال انه قدر يوصل للملفات بتاعت القضيه بتاعتها وكمان ياخدها، اكتشف ان في اوجه تشابه واضحه جدا بين الاشخاص اللي اتقتلوا على ايد باتمان المزيف، حاجات بروس وين ما كانش واخد باله منها قبل كده. مثلا 2 من ضحايا باتمان المزيفين كانوا زملاء زنزانه، وكمان 8 من اصل 11 ضحيه كانوا قضوا جزء كده من فتره عقوبتهم في السجن بتاع بلاك جيت في نفس الوقت. والاغرب من كده بقى ان كل الضحايا قتلوا في نطاق حوالي 3 اميال فقط. وده بقى زي ما باتمان نفسه بيقول نطاق ضخم جدا بالنسبه لكثافه مدينه جوثام، الا لو الشخص اللي بيعمل كده عنده امكانيه الوصول لشبكه مراقبه ضخمه. لكن كان في نمط تاني اخطر بكتير. 9 من اصل 11 ضحيه باتمان المزيف اتحكم عليهم بالسجن على ايد نفس القاضي، راجل يسمى أليكس ماكارد. وعشان كده باتمان طبعا بدأ يدور ورا أليكس. مش معنى كده ان باتمان كان شايف ان القاضي نفسه هو باتمان المزيف او هو الشخص اللي لابس بدله باتمان وبيضرب الناس، لان القاضي ببساطه مش مناسب للمواصفات. الراجل كبير في السن وما عندوش كمان القوه اللي تخليه يقدر يتغلب على اشخاص اصغر منه ب 20 سنه واكبر منه بضعف الحجم تقريبا. يعني هو ببساطه مش عنده القدره الجسديه انه يعمل كل الجرائم دي. لكن باتمان كان بيفكر في الموضوع من زاويه تانية، يمكن الراجل ده يعرف حاجه، يمكن عنده معلومات عن اللي بيحصل. ومن هنا بقى بنبدا نعرف معلومات اكتر عن جوردن وباقي الشخصيات. احنا بنكتشف ان بسبب ان جيم جوردن وكمان باتمان كانوا بيشتغلوا مع بعض، وباتمان كان بيقوم بدور الحارس المقنع اللي بيقبض كده على المجرمين ويسلمه لقسم شرطه جوثام، المدينه حكمت ان الحقوق المدنيه هنا تم انتهاكها على ايد باتمان، وبالتالي كل الاحكام اللي كان القاضي أليكس هنا اصدرها ما كانش ممكن تستمر. وده كله اكتشفوا كمان ان 5 من القضاه كانوا اصلا على كشوف المرتبات بتاعه عائلات الجريمه الثلاثه اللي مسيطره على جوثام. يعني ببساطه كان عندنا قضاه فاسدين، وفي نفس الوقت باتمان نفسه كان بيتم كده انتهاك حقوق الناس. والنتيجه ان كل القضايا دي تقريبا اتلغت، وكل المجرمين اللي الشرطه كانت قبضت عليهم واللي باتمان كان ساعد في القبض عليهم خرجوا تاني للشارع. اما جيم جوردن نفسه فمسيرته المهنيه اتدمرت تماما واتطرد من جوثام، او بمعنى اصح اضطر يسيب المدينه خالص. وعشان كده احنا مش بنشوفه في القصه دي، لانه ببساطه خرج من الصوره تماما. بعد كده لما بروس وين قدر يبدا يستخدم المعلومات اللي حصل عليها من نظام المراقبه بتاع ويسكر، وبلير قدرت تعمل نفس الحاجه، الاثنين هنا بداوا يكتشفوا شويه حاجات مهمه. اول حاجه اكتشفت ان باتمان كان بيستخدم شبكه المجاري عشان يتحرك في انحاء جوثام،
وده احنا اصلا عارفينه، لكن باتمان اكتشف حاجه اهم، ان باتمان المزيف كان بيستخدم نفس شبكه المجاري، والاخطر من كده انه كان بيستخدم اجزاء من شبكه المجاري محدش المفروض اصلا يعرف عنها حاجه. ولو فاكرين الفيديو اللي فات، الشخص الوحيد اللي كان عنده معلومات من النوع ده هو الشخص اللي اسمه اوتس، اللي بيلقب بسائد الفئران. وعشان كده باتمان استنتج ان اوتس غالبا كان بيساعد باتمان المزيف. لكن استنوا، لان الموضوع فيه تفاصيل اكتر بكتير من اللي باين، هنرجع للنقطه دي بعد شويه. باتمان طبعا انطلق بسرعه كده عشان خاطر يمسك اوتس، لكن الشرطه وصلت قبله. وبما ان الشرطه كانت شاكه ان باتمان نفسه ممكن يكون باتمان المزيف، او على الاقل شايفينه شخص بيقتل الناس، او معتقدين انه عنده معلومات مهمه عن القاتل، فطبعا قبضوا على اوتس وخدوه معاهم. وهنا بنوصل لموقف مجنون جدا. الموقف ده تقريبا نسخه من اللي حصل في الفيلم بتاع ذا دارك نايت. بيلر وونج هنا بتقول للشرطه حاجه بمعنى خليكم فاتحين عينيكم كويس جدا على باتمان، لان لو الراجل ده عنده معلومات باتمان بيستخدمها ممكن يكون هو المفتاح اللي يخلينا نمسكه. يعني من وجهه نظر الشرطه، باتمان اللي بيقتل الناس هيحاول يا اما يقتل اوتس، يا اما على الاقل يطلعه من ايد الشرطه. وعشان كده الدنيا بتقلب جنان، لان حرفيا باتمان بيرمي كره حديد ضخمه او زي كره هدم كده على عربيات الشرطه، وبيحطم تقريبا كل العربيات الموجوده هناك. وبعد ما بيلر هنا تقدر تخرج من تحت الحطام ده وتوصل اخيرا لمكان باتمان، بتلاقيه بيحاول يحرر اوتس. باتمان وقتها بيضرب المسدس من ايديها، وبعدها بيضربها ضربه قويه جدا لدرجه انها بتطير على جنب. وده طبعا موقف مهم جدا، لان باتمان بعدها بيمسك اوتس وبيبدا يستجوبه، بيضرب راسه في الميه وبيستخدم العنف معاه، وبيساله مين هو باتمان المزيف وحاجات من النوع ده. لكن اوتس مش فاهم اصلا هو بيتكلم عن ايه. والحقيقه ان المشهد ده حزين جدا، لان اوتس في دماغه شايف باتمان كشخص انقذ حياته. باتمان هو الشخص اللي انقذه من ناس كانوا عاوزين يقتلوه، وعشان كده في دماغ اوتس هو وباتمان كانوا اصحاب، بل اكتر من كده كانوا اصحاب مقربين جدا. باتمان بالنسبه ليه هو الشخص اللي انقذه، وبالتالي هو شايف ان الاثنين بقوا اصدقاء. لكن الحقيقه انهم مش اصحاب، ولا عمرهم كانوا اصحاب اصلا. اوتس بس شايف العلاقه بالشكل ده لانها بالنسبه لي نوع من اليأس. باتمان هو الشخص الوحيد تقريبا اللي اهتم بيه او اداله اي اهتمام حقيقي. وعشان كده اوتس وصل لاستنتاج بسيط جدا، احنا بقينا اصحاب. لكن الحقيقه ده مش صحيح، وده بالظبط اللي بيخلي الموضوع كله اغرب، لاننا هنكتشف بعد كده ان قصه اوتس وباتمان فيها تفاصيل اكتر بكتير، وان العلاقه بينهم متشابكه اكتر مما كانت باينه في البدايه. لكن بعيد عن ده، اللي بيحصل بعد كده هو ان بيلر بتوصل لمرحله خلاص كفايه، لان باتمان في النقطه دي هاجم الشرطه بشكل مباشر. وده طبعا مختلف تماما عن اللي كان بيحصل قبل كده. قبل كده باتمان كان بيقتل او بيهاجم ناس مجرمين، وطبعا الشرطه ما كانتش بتتجاهل ده تماما، لكن في نفس الوقت هو ما كانش بيهاجم الشرطه بشكل مباشر، فكانوا بيتعاملوا مع الموضوع زي اي تحقيق عادي. لكن دلوقتي باتمان هاجم الشرطه نفسها، والهجوم ده حصل قدام الناس، والناس قدرت تصوره وتسجله كمان. فبالتالي الشرطه ظهرت قدام الناس بشكل عاجز تماما، وبقى لازم يعملوا حاجه عشان يحافظوا على هيبتهم وصورتهم كمان. وعشان كده بيلر بتروح لمخزن الادله، وهناك بتكسر القفل وتاخد مسدس موجود ضمن المظبوطات دي، والسلاح ده اصلا مش ملكها. وبعد كده شريكها هاتشر بيظهر وبيبص ليها وبيقول لها بمعنى انت بتعملي ايه هنا؟ انت مش المفروض تكوني هنا اصلا. فبترد عليه انا بستعد للحرب. وبعدين تساله انت عاوز تيجي معايا؟ وبصراحة اللي بيحصل هنا مش أسوأ قرار ممكن يتاخد، يعني لأن استخدام أسلحة موجودة في مخزن الأدلة معناه إن السلاح مش هيرجع ليهم بسهولة. طالما حافظوا على إن بصماتهم ما تكونش عليه، فهو مش سلاح تابع رسمي لقسم الشرطة، وأرقام السلاح مش هتكون مرتبطة بيهم بشكل مباشر باعتبارهم أصحابه. وبالتالي يقدروا يعملوا حركة مجنونة جدا، ومحدش هيعرف إن هم اللي استخدموا الأسلحة دي فعلا. لكن مع كل ده يا جماعة، إحنا كده هننهي الجزء ده. ومرة تانية حابب أقول إن أنا فعلا بحب القصة دي جدا، ومش قادر استنى عشان خاطر أسجل الفيديو اللي جاي، لأن الجزء الأخير بصراحة رائع بشكل لا يصدق. فكالعاده بقى استنى رايك في الكومنتات، ولو وصلت لحد هنا اول مره على القناه ما تنساش سبسكرايب شير كومنت لايك عشان يوصلك كل جديد اول باول. واشوفك الفيديو اللي جاي. سلام.